قصعه حارة كيما هذه في هذا البرد والشتاء ما تزيدوا تحوسوا على حتى حاجة. بركوكس بالتعمير، الوصفة اللي jamais نبدلها تاع ناس الغرب. السلام عليكم. تاكل وتعاود من البنه شوية حار. هذا البركوكس بالتعمير لازم تجربوه هاد الايامات، وصفه سهلة مهله وبنتها كي العادة لهبال تاع الدنيا. الحاجة الاولى اللي نديروها، وجدت كامل الخضرة اللي نسحقها. هنا حكمت طنيجره درت فيها شوية تاع الزيت، حطيت المراسم تاع الدجاج، ديروا واش حبيتو، ندير معاهم الطوماطيش، زدت معاهم البصل ومعاهم الزروديه، ونروح نزيد عليهم 6 سنات تاع الثوم، ربطه كبيرة تاع الحشيش مع شوية تاع الكرافس، ندير عليهم كمية تاع التوابل مكتوبة بالتفصيل تحت الفيديو، نزيد عود تاع القرفه، الملح، وندير مغرف كبيرة تاع طوماطيش تاع الباطا. وكي العادة تاع عمور اللي راهو داير لكم مسابقة بزاف كبيرة فيها 35 هديه، ما عليكم غير تتابعوا الشروط المكتوبة تحت الفيديو وتشاركوا في الرابط الموجود في ال bio تاعي. هنا نقلي كامل هاد الخضرة بهاد الطريقة حتى وين تدبل، ونجي نمرقها بكمية تكون مليحة تاع الماء سخون، نخلي المرقه حتى وين تولي تغلي. نروح نجيب هنايا البركوكس، انا نستخدم هذا المفتول، نشللو مليح واحد الربعه خطرات، بعدها نخليه ينشف مليح، ونروح نحضروا اهم حاجة تاع بركوكس بالتعمير. هنا عندي راس تاع الثوم مع ربطه تاع الحشيش، نرحيهم مليح في ال hachoir بهاد الطريقة، نحطهم بجيه ودوك نوري لكم واش حنديروا بهم. هنايا البركوكس بعد ما خليته نشف وشرب كامل هذاك الماء، ندير عليه شوية تاع الزيت، نعاود نفتحو مليح بيديا، نحطوه هنايا في الكسكاس ونديرو يفور التفويره الاولى على المرقه. بعد ما يفور التفويره الاولى نردو للجفنه، ندير عليه شوية تاع الملح وشوية تاع الماء، ونزيد عليه مغرف كبيرة تاع هذاك الثوم والحشيش اللي كنا رحينا. نخلط كلش، نخليه ينشف شوية ونديرو يفور التفويره الثانية. بالنسبة للتعمير عندي كمية تاع ال viande hachée، نزيد معاها 5 مغارف كبار تاع السميد يكون محمص متوسط، مغرف كبيرة من هذاك المزيج تاع الثوم والحشيش، 2 حبات بيض، 2 صفار بيض، 2 مغارف كبار تاع الماء وشوية تاع الزيت، كمية تاع التوابل مكتوبة تحت la vidéo، والملح وشوية تاع السمن، ونعجنوه مليح بهذه الطريقة. لازم يكون القوام تاعو يلصق وخفيف. هنا نروح نجيب papier film نفرشو بهذه الطريقة، نحط فيه التعمير ونجي نروليه هكذا ونزيرو مليح بهذه الطريقة، نغلقوه في les deux côtés، نحو هذاك الزايد بالمقص، ونروحوا لهذيك الطنجره نحو منها الربطه تاع الحشيش مع الصدر بعد ما يكون طاب. نجي نثقب هذاك التعمير بهذه الطريقة ونحطو يطيب directement في المرقه. بعد ما يطيب التعمير نحوه ونخلوه يبرد، نجي نميكسي كامل هذيك المرقه بهذه الطريقة. نروح نجيب هذاك الخليط تاع الثوم والحشيش اللي قعد لي، نزيد عليه 2 غرارف من هذه المرقه. غير تبدا تغلي ندير راس تاع الحار مع هذاك الخليط اللي كنا درنا له شوية تاع المرقه، نديرو شوية تاع النعناع يابس مع شوية تاع راس الحانوت، ونحطوا البركوكس اللي كنا فورناه. نقعدوا دائما نحركوه هو يطيب بهذه الطريقة باش ما يلصقلكمش من التحت. التعمير بعد ما برد قطعته بهذه الطريقة. هنا البركوكس راه وجد وطاب مليح، درت عليه التعمير، زدت عليه هذاك الدجاج اللي كنا طيبناه، رشيت على الحشيش وبصحتكم.